السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ الكلام زي ما تعودنا دائما في كل فيديو بالصلاة على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. كل عام وحضراتكم طيبين، وأسركم وأولادكم وأمهاتكم وآبائكم بخير وصحة بإذن الله. عاد علينا وعليكم الأيام بالخير واليمن والبركات. اليوم 24 رمضان، طبعا مع اقتراب نهاية الشهر الكريم، شهر القرآن. اللهم اجعلنا يا رب العالمين من المعتوقين في هذا الشهر من الذنوب والخطايا. اللهم يا رب العالمين فرج همنا واستر عيوبنا. اللهم امين يا رب. طبعا احنا داخلين على الليالي اللي احنا فيها ليالي الوتر، العشر الاواخر اللي احنا فيهم ان شاء الله باذن الله. ربنا باذن الله يجمعنا بليله القدر واياكم ان شاء الله، واجعلنا يا رب العالمين في ليلة القدر بإذن الله ملبين لله داعين لله بإذن الله بكل ما نحتاجه من ربنا إن شاء الله بإذن الله يحققهن وإياكم إن شاء الله بكل خير. طبعا الناس تجتهد في هذه الأيام الباقية من شهر رمضان في قراءة القرآن والدعاء وذكر الله والصلاة والسلام على حبيبنا ورسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. وقراءة القرآن دائما احنا بنكون أقرب لله في قراءة القرآن والصلاة والصيام بإذن الله. ربنا يتقبل مننا بإذن الله وإياكم. طبعا إن شاء الله بإذن الله العيد هيكون الجمعة بإذن واحد أحد، الجمعة الجاية إن شاء الله العيد، وإن شاء الله يجعله يا رب العالمين فرحة علينا وعلى المسلمين وعلى أولادنا وأولادكم إن شاء الله بكل خير. والله بنتكلم مع الناس المحترمة، الناس الحلوة اللي بتقدر الناس فقط لا غير، الناس اللي بتحب يعني تشترك عند الناس وتدعم الناس، مش أي حد تاني. أتمنى من أي الناس المحترمة أي واحد يشاهد الفيديو يا ريت يشاهده للنهاية، ويا ريت يعني اشتراكك الحلو يا سعادة الباشا عندنا في القناة يفرحنا والله. وأي حد يجي عندنا شرف، عندنا أي حد عندنا تشرفونا. هي قناة الحمد لله ما فيها أي شيء يعني يغضب الله، الحمد لله حياة. يمكن يمكن كلمة تنفعك بس مش أكتر من كده. اتكلم على الماتش امبارح بتاع الأهلي وفاركو. طبعا الأهلي امبارح أيوه هو كسب 3-0، أيوه الأداء مش كان هو ولا اللعيبة كانت هي صراحة، بس كسب. في الأول وفي الآخر طلع بالثلاثة بونت يعني المرغوب فيهم في اي فريق، يعني سواء اداؤه وحش اداؤه حلو، اهم حاجه لعب الثلاثه بونت. كل الناس بتتكلم عن الهدف القندوسي اللي ملغي تسلل. انا بصراحه يعني انا شفته كم مره بعيد واعيد واعيد واعيد، انا مش عارف ده له تسلل منين يعني. راجل شاهد الكوره من بره 18، يعني ازاي حسبتها تسلل؟ انا مش فاهم. الحكم بتاع الرايه ده ازاي حسبها تسلل يا حبيبي؟ وانت تابع مين بالظبط؟ يعني انت ازاي جالك عقليه ان انت يتحسب تسلل وهي اصلا بتقول له لا؟ الناس بيقول لك لا ده هي لمست حسين الشحات. حسين الشحات ازاي لمسته؟ هي لو لمست حسين الشحات ولا صدت فيه اكيد كان الكوره كانت هتغير مسارها، يعني لكن الكوره خشت في الشوطه بتاعت القندوسي في وش ما لا راحت يمين ولا يسار يعني. لكن لو هي سطت في حسين الشحات اكيد الكوره كانت غيرت مسارها او ما كانش اندفعت الاندفاع في المرمى. احنا على كل حال الاهلي كسب والحمد لله. بس زي ده ممكن حاجه زي دي يعني مثلا يكون ماتش الناس واقعه يعني انديه خلاص يعني وفي بطولات يعني ماتش زي ده مثلا بهدف زي ده يضيع بطوله وعادي يعني. ان شاء الله ربنا يعدنا ويعينكم بكل خير. في امان الله.